السلام عليكم، صباحكم بالخير. اليوم راح نتحدث على موضوع خاص بالناس اللي راهم تحصلوا على لو سي ان اف. نقول لهم مبروك عليكم بالسي ان اف، مي لازم تعلموا باللي طريق تاع المشاكل مازال ما كملتش. بون، اليوم كونفوكاوك، عيطولكو كونسولا، عطاولك سي ان اف تاعك، جات مروح فرحان راني جبت سي ان اف، سي بون. ولكن كي تحصل على السي ان اف وحده، السي ان اف ما يعتبرش دوكيمون دو فواياج، ما تقدرش تتحرك به. باش تقدر تتحرك كي يعطيولك سي ان اف لازم دير سو كون ابل لا ترانسكريبسيون. اول حاجه دير لا ترانسكريبسيون تاع النقمه تاعك. هذيك لا ترانسكريبسيون تاع النقمه فيها ملف سي ادريسي au service central d'état civil de Nantes. عندك فيها الاخر ان فورمولير كي دي ان فورمولير سيرفا. وبالنسبه للناس اللي راهم يدزوا الدوسيي تاعهم لنونت مباشره على اساس راح يربح الوقت، هذه اول حاجه غلطه كبيره. اللي يحب يدير لا ترانسكريبسيون دو سون اكت دو نيسونس او دو سون اكت دو مارياج كي يكون متزوج وتحصل على السي ان اف، خير يديرها على يد لو كونسولا دو فرانس. علاش؟ كي يجيك سي ان اف هم يعطيولك السي ان اف تاعك بصح ما يدبرش عليك. وهو نورمالمون الناس هادو اللي يجوهم لي سي ان اف معايا يلحق السي ان اف، لازم انت تطلب من الجماعه تاع القنصليه، قالك اعطيو لي لا كارت كونسولير. هذه الحاجه الاولى باش يعطي لك كارت كونسولير يعطيها لك عادي. علاش؟ لا كارت كونسولير هذيك راح بعد ساعه يستفادوا بها ولادك مواليك، ولا تستفاد بها انت، ولا المهم راح تستعملها باللي كوم كوا راك مسجل عندهم هما. كي يجيك سي ان اف من باريس ويعطيولك سي ان اف تاعك، نقولوا مثلا في الجزائر، سا نفو با دير باللي راهم يسجلوك باللي جاك سي ان اف تربح. بصح كاينه طريقه، il faut vous inscrire au registre des Français de l'étranger. من بعد au niveau du consulat، من بعد اوتوماتيكمون راح تقول لهم انا الحاجه اللي يجري عليها الجزائري نحب باسبور روج. ما نعرف على طعيتو له روج، المهم انا جيت لهنا علموني في كلمه باسبور روج، نقولوا باسبور فرونسي. بون، باش دير ان باسبور فرونسي لازم لك نقمه، بصح النقمه تاعك تاع الجزائر ما تاكلش، لازم لك نقمه تاع نونت. باش يختموا لك نقمه في نونت لازم دير لا ترانسكريبسيون. باش دير لا ترانسكريبسيون لازم لك ملف. كي دير الملف تاع لا ترانسكريبسيون لازم تحس روحك على قداش الحاجه. لكن انت نهار الاول دزيت الدوسيي تاعك لباريس، ساعه تاع باريس بعد يكونوا غلطات بصح ما يفيقوش بيهم على حساب الانسان اللي راح تطيح فيه. مثلا واحد بعث الدوسيي تاعو كاينه غلطه في النقمه تاع عمو، سوا فلاك دو مارياج ولا فلاك دو نيسونس، ساعات ما يفيقش يعطيلك سي ان اف. بصح تا غدوه كي تروح دير لا دوموند دو ترانسكريبسيون داك دو نيسونس و داك دو مارياج، نونت هما التخصيص تاعهم سي ليتا سيفيل، هما مطلعين على ليتا سيفيل خير من لو بول. لو بول هو التخصيص تاعو سي لو سي ان اف والقوانين تاع سي ان اف. نونت الاخر التخصيص تاعهم سي ليتا سيفيل، وليتا سيفيل كي يخدم لك ان ليتا سيفيل لازم ليتا سيفيل يكون ما كاش ليتا سيفيل اللي عندك في الجزائر ولا عندك في نونت يكون كيف. ساعات هما يغلطوا كي يجوا يديروا لك ناك ديتا سيفيل تعطي لهم نقمه تاع امك بصح ولا تاع باباك، بصح كي يعاود يدير لا ترانسكريبسيون ساعات ينساو ان برينون مثلا
واحد اسمه محمد باش يكتبوه محمد يكتبوه محمد، في بلاصة الأو يدير لك أ، لو أ هذا راح يدير لك مشكل بعد ساعة. دونك الواحد كيما يقول لك الوقاية خير من العلاج. قبل ما تدز الدوسيي تاعك فيه لازم تدرس الدوسيي تاعك لهنا، فيريفي ورقيك. بون واش راح دز النوت، هاي النقمة تاعي، هاي نقمة تاع ما، هاي نقمة تاع بابا، هاو لاك دو مارياج تاعي، ولازم نفيريفيهم كل كيما راهم. يفو با يكون فيها لا مويندغ ايغور. اون فوا لو دوسيي تاعك يكون موجود، ابعثو القنصلية، ما تبعثوش النوت. لا شتا زايد الوقت ما يهمش، راح تعطل بشهر ولا شهرين بصح راك محمي، خاطر ما كي تبعث الدوسيي تاعك على يد القنصلية غدوة في نونت كي يوافقولك يقولك سي بون نو فوز افون ديليفري ان اكت دو نيسونس. لاك دو نيسونس تاع نونت موش راح يجيك مباشرة في صندوق البريد تاعك، راح يجيك على يد القنصلية. نهار يعيطوا القنصلية يقولولك يبعثولك اون كونفوكاسيون بور ريميز دو دوكيومون ديتا سيفيل ا لانتيريسي. انت كي توصل عندهم، مع توصل عندهم قبل ما توصل عندهم دير حسابك بلي انت راك طلبت النقمة هذه على اساس تحتاج باسبور روج، ماكش محوس على بالي ماك محوس على حتى حاجة، تا حاجة اللي تهمك باسبور روج. بون نهار تروح للقنصلية لاكارت بيوميتريك تاعك هم يستعرفوش بها، هم يقولولك جيب معاك الباسبور الجزائري. دونك بريميرمون لازم لك لو باسبور بيوميتريك الجيريان. علاش ولاو يطلبوا لي باسبور؟ خاطر ماش ولاو الناس يترافيكيو لي كارت ديدونتيتي. الترافيك تاع لا كارت ديدونتيتي ساهل، وكاين ساعات ناس اخرين يسرقوا الاسامي تاع الناس اللي عندهم الجنسيه ويبريزونتي روحو في بلاصه العبد هذاك ويدير به الكوارت ويطلع. كي النهار اللي تفيق به تفرط باش انت تعاود تشكي به وكل سا بو دوري دي زاني دي زاني. دونك هاد الامور هادو المعلومات تاعكم تاع الناس اللي يستفادوا السي ان اف يفو با تمدوها لاي واحد. هذه الاولى. الحاجه الثانيه نهار تروح باش تجبد لو سي ان اف تاعك بلوتو باش تجبد لاك دو نيسونس تاعك، لازم تطلع على القوانين تاع الباسبور الروج هذا واش يطلبوا. طلبوا اون فوتو، طلبوا لو باسبور، يطلبوا نقمه اخرى تاع الجزائر. هما عندهم النقمه تاع فرنسا بصح يعاودوا يطلبوا عليك نقمه اكت دو مارياج. المهم الكوارت اللي تابعين ليك سواء تكون سيليباتير ولا تكون يعيطولك. وصلت عندهم، كي توصل عندهم ثم في البلاصه قالك نحب باسبور روج، يجبدوا لك واحد الورقه يقولك بون جيب لنا الورق هذا وعاود ارواح. قول لهم انت لا صايي هم عندي في البلاصه بعد. ما يلقاش واش يهضر معاك، حتى عليه يحكم عليك الوثائق هذوك. يقول لك جبت صور وي، جبت تصاور وي، عمرت الفورمولير وي، ها هو يحكم عليك السوردات هذوك، يعطيك ريسو، يقول لك روح تروح. بعد 15 يوم يعطي لك الباسبور تاعك سون بروبليم. بصح لا بلوبار تلقاوهم يجيو يهز النقمه تاعو يروح، ومن بعد يولي يخمم مع روحو يقول لك لازم لي باسبور روج. يروح يسقسي على الملف، يعطيو له الملف، ومن بعد يعيط للقنصليه يقول لهم فوالا راني جاي باش ندير باسبور روج. اول حاجه واش راح يطلبوا عليه؟ راح يقولوا له اسك عندك سي ان اف. بون اللي عنده سي ان اف يا با بروبليم، قالك وي جاني سي ان اف ومديتوه لي وكلش. من هنا هذيك الساعه يقولك تفضل ارواح. الجماعه اللي جاوهم من قامي مباشره بدون سي ان اف من نوت، خاطر ماش كانوا مسجلين في لي ليفري دو فامي تاع سوا تاع مو ولا تاع باباه، هذوك ce sont des gens اللي عندهم un acte de naissance qui ont été saisis par l'effet collectif. مهم ولا باباه ولا جدو داو الجنسيه وهما كانوا دي مينور، بلوتو مو ولا باباه داو الجنسيه هما كانوا دي مينور، دونك اوتوماتيكمون يتسجلوا في نوت.
نهار يبعثوا لهم النقمه تاعهم حتى هذوك عندهم حق باش يطلبوا الباسبور روج. ولكن كما قلت لكم في اون فيديو قديمه درتها في الايامات اللي فاتوا، ولاو وقع فيها واحد الترافيك سوا او نيفو دو كونسولا سوا خارج القنصليه. لكن لو كونسولا يخدم خدمته قد عندك ان اكت دو نيسونس ديليفري بار نونت سي بون يا با دو بروبليم، توصل تعطي لهم لاكت دو نيسونس تزيد لهم واحد الورقي خفاف هكاك، عندك حق باش تدي ان باسبور روج سكون ابل ان دوكيومون دو فواياج اون كارت ناسيونال ديدونتيتي سيكوريزي. عندك حق باش دوموندي لا كارت دو فوت باش تولي تفوتي، ولا كارت دو فوت هذيك عندها يعني تري تري غروند امبورطونس اون سو سونس كو اللي عنده اون كارت دو فوت يعتبر بوسيسيون ديتا، ما عادش يديروا لك حتى مشكل. دونك il faut réclamer sa carte consulaire، لازم تطلب لا كارت ديدونتيتي، تطلب لا سكون ابل لا كارت دو فوت، هادو كل ما تغفلش عليهم راك تحتاجهم، سي تري تري امبورطون. En tous les cas كي تجيك على يد القنصليه هادي بالنسبه لهم يعتبروها ثاني بوسيسيون ديتا. بس لو كان غدوه تروح انت تدز الملف تاعك مباشره بلا ما تفوت على القنصليه، على اساس راح تربح الوقت. وهما كي يجاوبوك ما مش راح يجاوبوك مباشره لداركم، راح يبعث لك ديريكتومون على يد القنصليه، راح تزيد تضيع الوقت اكثر من بكري، وراح يطلب منك باش تبعث سكون ابل دي بياس كومبليمونتير. وبين ما تبعث انت الدوسيي تاعك بين ما يجاوبوك باش تبعث لهم لي بياس كومبليمونتير قادر يخليك عام وانت تستنى. دونك بالنسبه لليتا سيفيل لازم تعرفوا باللي نهار ديروا لا دوموند تاعكم لازم تكون فيها بريه، البريه هذيك سي اون ليتر اكسبليكاتيف. واش تحط لهم فيها؟ تحط لهم لادريس تاعك بيان سور، تحط لهم نيميرو التليفون تاعك، تحط لهم ليمايل تاعك، هذو كل لازم يكونوا موجودين في لا دوموند باش غدوه ما كانش ما تكون كاينه حاجه درك الناس ولا الكل يخدموا بلي زيمايل يقدروا يجاوبوك في لابوات ايميل تاعك. لو سيرفيس سنترال ديتا سيفيل ا نونت هو في ذاته عنده ان ايميل، نهار يحكموا الملف تاعك يعطيوك رقم الملف، كيما نهار درت لا دوموند دو سي ان اف اخي عطاولك رقم ملف سي ان اف نيميرو كذا كذا. كي يعطيولك رقم الملف هذاك غدوه تحتاج باش تهضر معاهم اول حاجه يقولك اعطي لي لا ريفيرونس، يجاوبك. لما قدرتش تتصل بهم بالتليفون ساعات تحت في الريبوندور، كان اللي يضربوا سمانه وهو يضرب ما يقدرش يحكموا، كاين لي زيميل تقدر تكتب لهم بون، تكتب خطره زوج ثلاثه ربعه ما جاوبوكش سهله. كاين اللي راهم فوق السيرفيس سنترال عندهم لي سوبيريور تاعهم، تزيد تفتش على لي زيميل تاعهم تشكيلهم تريكلامي. هاد الخدمه هذه كل على اساس باش تتحصل على ان اكت ديتا سيفيل ديليفري بار نونت. اون فوا عندك لاكت ديتا سيفيل ديليفري بار نونت سي بون، هذيك الساعه تقدر تجيب تو سكي كونسيرن لي دوكيومون فرونسي وتروح. بالنسبه للجماعه اللي ما عندهمش لي سي ان اف وهذه نعاودها لكم، وقالوا لهم باللي ما نقدرش نعطيك دوكيومون دو فواياج باسكو ما عندكش سي ان اف، او على اساس راك دير دوموند دو سي ان اف ورفضوا لك سي ان اف، ما عنده حتى دخل. غدوه اي واحد فيكم اللي دار دوموند دو باسبور روج وعنده النقمه تاعو من نونت ورجعوا له جواب قالوا له لازم لك سي ان اف، يقدر يتصل بي انا معايا انا باسبور روج تاعو يجيبو بدون مشكل. على بالي كاين تعركيلات وكلش اللغل، هذه هي الاداره، سا ديبون على العبد اللي راح تطيح فيه. دونك في هذه نقدر نساعدكم فيها. اي واحد اللي عنده مشكل ما قدرش سوا يتحصل على لاك دو نيسونس تاعو على مشكل تاع كوارت، سوا عنده لاك دو نيسونس وما حبوش يخدموا له الباسبور روج، رانا موجودين باش نانترفونيو في الامور هادو ونجيبوا له حقه.
هذه يعني اون جينيرال سي كوم سا كو سا سباس. دونك عندكم الايميل تاعي موجود، تقدروا تتصلوا بيا اونيكمون باغ ايميل. الناس راهي بزاف الناس اللي راهم يطلبوا في النيميرو التليفون. كي تعودوا نتوما في 100 نعطي لكم غير كل واحد فيكم 5 دقائق. هذه من المستحيل باش نهضر معاك راح تستقنع انت ب5 دقائق. كل واحد اللي عيط لي في التليفون يحكي لي حياته ويحب يقعد معايا ساعه في التليفون، وكي نكملوا الحكايه يزيد ساعه من بعد يعاود يعيط. تسمى كل عبد لازم له سمانه. على هذيك اللي قلت لكم باللي لي كومونيكاسيون تليفونيك سي با بوسيبل. اللي عنده مشكل يكتب لي نجاوبوه. نعطي لكم ان اكزومبل. غدوه عندك مشكل تاع لا روتريت، راح تهضر معاه في التليفون؟ يا اخي راح تروح عند ليكريفان ويكتب لك بريه ويدز وتستنى وكلش. سي لا ميم شوز، سوف كو انا مانيش تابع جماعه لا روتريت ولا تابع الادارات هادو تاع فرنسا. هادوك راهم يجيوهم دي ميليي دو دوموند. بالنسبه لي انا كي يجوني لي ريكلاماسيون تاعكم نقدر ندرسهم في اقرب وقت. وكي تبعتوا لي لي ريكلاماسيون لازم لي ريكلاماسيون هادو لازم يكونوا معاهم الوثائق. كي تبعت لي انت سؤال هذاك عنده 40 جواب وما على باليش بالوضعيه تاعك. عندي جدي عنده لا ديكلاراسيون اسكو نسال، وين عندي خبر فيك تسال ولا ما تسالش؟ كان قداش نجاوب؟ اسكو باباك كان مينور؟ اسكو كي جدك كي دار لا ديكلاراسيون اسكو سجل باباك في الاخر في النقمه تاعو؟ اسكو هادو كل ماكمش تهضروا عليها. تحطوا لي بيتيت كيستيون زوج كلمات ما نقدرش نجاوب. سما منو جاي اي واحد يبعث لي ان ايميل ويكون الايميل تاعو ناقص ما فيهش المعلومات اللازمه باش نقدر نجاوبه، راني ما نجاوبوش. خاطر ماش سي اون بيرت دو طون، راح تضيع لي وقتي وانت ما تديش الجواب تاعك وتزيد تعطلني في الخدمه تاعي على الناس اللي عندهم لي زيميل اللي عندهم لي دوسيي تاعهم كومبلي. دونك اللي عنده مشكل مع الباسبور روج ولا عنده مشكل مع لا ترانسكريبسيون، nous sommes là pour lui apporter une solution. Inch'Allah, يكون فيها خير. En tous les cas, c'est tout ce que j'avais à dire pour aujourd'hui. Je vous dis à très bientôt et à très bientôt pour une nouvelle vidéo et de nouvelles questions. وما تنساوش باللي اي حاجه اللي تابعه لفرنسا رانا موجودين باش نعطيولك ليه الجواب. ماش حتى مي يكون سي ان اف لي زيتيديون يقدروا يتصلوا بيا، اللي يحبوا يقراو في الخارج ثاني كيف يقدروا يتصلوا بيا. يعني ماشي غير فرنسا، اللي يفتش على الكونترا ترافاي كيف اللي يفتش على اللي عنده مثلا اون كوريسبوندونت في الخارج وناوي باش يتزوج وكلش. كاين سكون ابل لي بروكوراسيون دو مارياج. نتوما ماكمش تسمعوا بهم الفكاير هادو تاع بروكوراسيون دو مارياج. هي عايشه في الخارج وانت راك عايش لهنا في الجزائر، هي ما تقدرش تجيك بصح انت عندك حق باش دير الطلب. تبعتو القنصليه قال لك نحب ان فيزا على اساس اني طالع لفرنسا باش نتزوج. سما راح تطلب اون اوتوريزاسيون دو مارياج. يعطيولك ان فيزا موش باش تطلع لفرنسا وتريح في فرنسا، يعطيولك سكون ابل اون اوتوريزاسيون دو مارياج. قال لك انا نحب نعقد في فرنسا، ما نحبش نعقد في الجزائر. هذه كاينه، خلي اللي يسمع بها. دونك اللي يحتاج معلومات في هذا الدومين هذا يتفضل، رانا موجودين وتبقاو على خير.